السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التصحيح ديال واحد التمرين من ناسيونال ديال 2018 سيونس مات. بيان سور سيسيون نورمال. غنشوف التمرين فيه البوندول الاستيك في لو كا انكليني. دونك نصيحه اللي غيشوف التمرين قبل ما كنصحو يشوف الدرس هو الاول، عاد ديك الساعه يجي يخدم التمرين. وبالنسبه للتمرين ديروا معاه محاوله. هذا نونسي هو قدامكم، دونك حاولوا معاه بعدا نتوما الاولين، عاد من بعد تشوفوا لا كوريكسيون. دونك نبداو على بركة الله. دونك انا بلا ما نضيع الوقت نقرا هادشي هذا. قالك هنا l'équilibre G est confondu avec l'origine O. يعني هنا l'équilibre du repère xg égale à 0. On prendra pi au carré égale à 10. La question الأولى قالك exprimer LE يعني la longueur du ressort à l'équilibre en fonction de L0 ou M ou K ou alpha et G. وهاد التمرين هذا فيه واحد البياج زوين. دونك شوفوا معايا هنايا. في الاول كندير رسور افيد، يعني مازال ما درنا فيه حتى حاجه. لا لونغور ديالو اللي كنا سميناها L0. ابري فاش غادي نعلق فيه لو كور، هاد لو رسور غيتمدد واحد شويه، غتولي عنده واحد لا لونغور اللي هي LE، يعني لا لونغور ا ليكيليبر. و لا ديفيرونس بيناتهم اللي كنسميوها دلتا L0. المهم ماشي ديما دلتا L0، سي بوسيبل تكون دلتا LE. المهم دلتا L0 شنو هي LE موان L0. هما شنو طلبوا مني نلقى LE. قبل ما نلقى LE خاصني نلقى دلتا L0. يعني اون جينيرال شنو خاصني نابليكي؟ خاصني ندرس لو كور ولكن فين؟ على ليكيليبر. السؤال الاول، l'étude à l'équilibre. دونك لي فورس اللي خد عليهم لو كور كاين لو بوا ديالو، كاين لا رياكسيون، وكاين لا فورس دو رابيل à l'équilibre. Donc P plus F 0 1 plus R égale au vecteur nul. حيت هنا لو كور à l'équilibre ماشي en mouvement. Après خاصني ندير لا projection. Alors projection sur OI. Donc la projection de P est Px plus F0x plus Rx égale à 0. صافي وكنمشي كنقلب على كل وحده هادو شحال كتساوي. بالنسبه لبي هنا اللي بغيتكم تردوا ليه البال، دونك غنجي لبي وغندير لها بروجيكسيون. دونك كنشد بي من هنايا من الراس ديالها وغندير بروجيكسيون نورمال سور لاكس او اكس. دونك بي اكس هي هذه. دابا هنا شحال من واحد مولف كيقولك ان بي اكس وهذا الاسقاط ديال بي سور لاكس او اكس شنو هو مباشره، كيقولك ان هي ام جي سينوس الفا. ولكن خاصك ترد البال حيت هنا ما غتكونش ام جي سينوس الفا، حيت فوقاش كتكون هي ام جي سينوس الفا؟ الا كانت ديك لونغر الفا الا كانت عندك هنايا، ولكن هنا في التمرين ما عنديش لونغر الفا هنايا. لونغر هي فين عندي هنايا، نعاود نرسمها هنا بالزرق باش تبان. هذه هي لونغر الفا. دونك غادي نجي نشوف هاد لونغر الفا بين اش واش كاينه بين هاد سيبور هنايا وبين لاكس ياك. الوغ الا شفتو معايا هاد لا دغوات هادي
راه باراليل مع هادي ياك. دونك راه نفس لونغل اللي عندي هنايا راه هي لا ميم اللي عندي حتى هنايا. سكيفي في هاد الحالة بي اكس شنو كتمثل بالنسبة لالفا؟ هي لادجاسون يعني المحاذي ليها. اذا شنو غتكون الغولاسيون؟ شنو يكون فيها؟ غيكون فيها لو كوسينوس. دونك بي اكس غتكون هي ام جي كوسينوس الفا. بالنسبة لو سيني غادي يكون ان سيني بلوس. علاش؟ حيت بي اكس مع لاكس اكس في نفس لو سونس. اي ار اكس هي شحال؟ هي زيرو. علاش؟ حيت بيربونديكولار. كتبقى لي دابا هادي. دونك هادي كيف قلت لكم ما غاديش نجي نحطها مباشرة، لا غادي نخدمها يعني انطلاقا من ديفينيسيون ديال لا فورس دو رابيل. دونك عندي اف زيرو ايكال يعني كفيكتور ايكال ا موان ك لا غيدور في الديبلاسمون. هنا كان لو ريسور في لو بوين ا فين ولا في لو بوين او هي موان ك في ا او ايكال هي موان ك داك لو فيكتور ا او يعني باش نمشي من ا حتى ل او. من ا حتى ل او كنلقى راسي انا غادي في الميم سونس ياك. اذا لو فيكتور ا او شنو هو؟ راه هو ديك لا ديستونس ا او سويفون لو فيكتور اي. يعني ما غتكونش بيناتهم واحد لو موان حيت هما في لو ميم سونس. ايكال ا موان ك وهاد ا او يعني هاد لا ديستونس من لو بوين ا حتى لو بوين او شنو هي؟ راه هي ديك دلتا ال زيرو يعني موان ك دلتا ال زيرو. وهنا بلا ما نحتاج ندير لا فالور ابسولو. علاش؟ حيت لو ريسور تمدد. كون كنا في لوكا ديال انه تكومبريسا كنا هاد دلتا ال زيرو ندير ليها فالور ابسولو. الوغ هاد لو تيرم هذا اللي هنايا راه كيمثل هو اف زيرو اكس يعني هو الاسقاط ديال اف زيرو على من؟ على لاكس دي زيكس. سي بون دابا غنجي غنعوض كل حاجه بوحديتها. الوغ بي اكس قلنا هي ام جي كوس الفا بلس اف زيرو اكس هي موان ك دلتا ال زيرو و ار اكس راه نول دونك تساوي زيرو. دونك ك دلتا ال زيرو ايكال ام جي كوس الفا. دونك دلتا ال زيرو هي ام جي كوس الفا سور ك و دلتا ال زيرو شنو هي؟ ال او موان ال زيرو ايكال ام جي كوس الفا سور ك. دونك ال او هي ال زيرو بلس ام جي كوس الفا سور ك. وهكا غنكون لقينا لا لونغور ديال لو ريسور ا ليكيليبر. لا كيسيون الثانية قالوا لنا on déplace S يعني le corps solide de sa position d'équilibre d'une distance x max dans le sens positif. يعني شدينا le corps درناه كحزناه في le sens positif et on le lâche à l'instant t égale à 0 sans vitesse initiale. يعني جرينا le corps وطلقناه مدفعناه متى حاجة يعني sans vitesse initiale. La courbe de la figure 3 représente la variation de l'accélération AX du centre d'inertie G en fonction de l'abscisse X. Donc la courbe ne fait l'accélération A en fonction de X. Avec X est compris entre moins X max et X max. Question de 1. Établir, en appliquant la deuxième loi de Newton, l'équation différentielle vérifiée par l'abscisse X. Donc là on a l'équation différentielle. دونك نرجعو هنا الشكل ديالنا بالخف. دونك انا نصمم واحد المغير
دونك كانت هنايا عندي داك فاش كان لو كور ا فيد. هنا لوريجين يعني فاش كان لو كور ا ليكيليبر. وهنا دابا كحسوا لي غنسمي داك لو بوين جي. المهم كيف قلت لكم كنسميه جي نسبة الى لو سونتر دينيرسي. و لو سونتر دينيرسي حنا كنعرفوا عليه انه فاريابل، يعني ما كيبقاش فيكس هنايا، كيبدا يتحرك. سي بور سا لا ديستونس من هنا لهنا جو في لابيلي هي اكس، وهاد لا ديستونس من هنا لهنا راه هي دلتا ال زيرو. دونك هادي كيف قلت لكم كنسميها اكس علاش حيت فاريابل. الوغ بنفس الطريقه لي فورس اللي كاين لو بوا بي وكاين ار، بيان سور كاين لا فورس دو رابيل اف. دونك بي لا بروجيكسيون ديالها ما تبدلش، ار لا بروجيكسيون ديالها حتى هي ما تبدلش. دونك غنجي نهضر مع هاد اف هادي. دونك بعجاله هنايا بوغ اف هي موان كا. ديبلاسمون قلنا كنشوفو من ليطا انيسيال حتى ليطا فينال. دونك انيسيالمون كان في ا، دابا في لو بوين جي يعني موان كا ا جي يعني موان كا. و لو فيكتور ا جي شنو هو؟ راه هو لو فيكتور ا او بلس لو فيكتور او جي افيك ا او. قلنا هو دلتا ال زيرو اي بلس و او جي يعني غنمشي في لو سونس بوزيتيف يعني هي اكس اي. فينالمون هي موان كا فاكتور دلتا ال زيرو بلس اكس سويفون اي. وهذا هو لو فيكتور اف. بيان سور هاد لو تيرم هذا سي هو اف اكس يعني لا بروجيكسيون ديالو سور لاكس او اكس. كاين لي غتجي هادي يعني نقدر نديرها بطريقه سهله. يعني مثلا في هاد اللوكا اللي حنا فيه نقدروا كاع بلا ما نحتاج ندير لكم هاد الديفينيسيون هادي، ولكن انا كان ديما كنخدم بهادي. يعني تقدر تكون شي حاله مثلا في الشكل ولا يكون لي زاكس يعني في لو سونس انفيرس ولا شي حاجه. المهم من الاحسن كنخدم بالديفينيسيون. الديفينيسيون غتخرجك كيف ما كان النوع ديال الشكل. دونك كيف قلت لكم لا بروجيكسيون دو اف هي هادي، هي موان كا فاكتور دلتا ال 0 بلس اكس. الوغ هادي لا كيسيون 2 السؤال جوج واحد. دونك راكم عارفين غادي نابليكي لا دوزيام لوا دو نيوتن. دونك d'après la deuxième loi de Newton, donc on dit P plus F plus R égale à MA. Donc projection sur OI. Alors P قلت لكم projection ديالها ما غتبدلش، غتبقى هي MG كوس الفا. البروجيكسيون ديال اف شحال لقيناها هي موان كا فاكتور دلتا ال 0 بلس اكس. ار هي 0 égal à m à x. Donc mg cos alpha moins k delta L0 moins kx égale m avec ax هي x de points. Donc هنا غادي نقول لهم d'après la relation d'équilibre. دونك ديك لا relation d'équilibre شنو كانت عطاتني ان mg cos alpha moins k delta L0 راها نول. يعني هذا الترم هذا
est nul. Donc finalement غتبقى لي moins kx égale à mx de point, c'est-à-dire mx de point plus kx égale 0, يعني x de point plus k sur mx égale 0. وهذه هي l'équation différentielle. Alors نشوفوا la question de 2. قال لك سيدي أن la solution de l'équation différentielle s'écrit sous la forme x de t égale x max cos 2pi sur t0 t plus phi. Trouver l'expression numérique de x de t. Donc خاصني نكتب x de t sous forme يعني نعبر عليها numériquement. يعني خاصني نلقى x max ونلقى t0 ونلقى la valeur ديال phi. دونك أول حاجة نقلبو على x max. غنجي نستغل هنا هاد الجراف اللي عاطيني. دونك لاكس دي زيكس هو هذا، عاطيني كل كارو فيه 0.5. دونك 0.5 عندي شحال من كارو هنايا، هادي x max. دونك 3 ديال لي كارو، دونك x max هنا كتساوي 1,5 سنتيم. سي بون. نجي لتي زيرو. حنا كنعرفو ان تي زيرو هي دو بي الراسين ديال ام سور كا، ولكن انا في لي دوني ما عندي لا ام ما عنديش كا، يعني تي زيرو ما نقدرش نحسبها بحال هكا. دونك دو ميم تي زيرو باش غنحسبها غادي نستغل الجراف. دونك شوفوا معايا هنايا الجراف شنو فيه لاكسيليراسيون ا اون فونكسيون دو اكس. الو غتفكر مع راسك شنو هي العلاقه اللي كتجمع فيها ا وكتجمع فيها اكس. بطريقه اخرى باش نقربكم اكثر، شنو هو اكس دو بوين. الو شنو هي العلاقه اللي كتجمع فيها اكس دو بوين مع اكس؟ العلاقه الوحيده اللي كاينه هي ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هي اللي غنخدم بها باش نلقى تي زيرو. كيسيون جوج. Alors d'après le graphe, عندي x max هي 1,5 centime اللي هي 1,5 في 10 à la puissance moins 2 متر، وغادي يبقى لي تا زيرو. قبل بعدا نقول لهم ان il s'agit d'une fonction linéaire حيت كدوز من l'origine d'équation. دونك ليكواسيون ديالها هي هادي ax égal غتكون شي حاجه مضروبه في اكس. داك هو الكوفيسيون ديريكتور. دونك نسميه هنايا الا سميتو كاري تغلط ونسميه مثلا الفا. الوغ دابا انا هادي لقيت ليكواسيون يعني ماتيماتيكمون انطلاقا من الجراف. دابا غادي نقلب عليها انطلاقا من لا فيزيك. or on a x de point égale à moins k sur mx avec x de point قلنا هي ax ياك. donc ax égale à moins k sur m x. إذن en identifiant هاد les deux équations شنو غنلقاو؟ أن moins k sur m هي alpha. نسمي هادي 1 وهادي 2. باش ما غنطولش في الكتابة. دونك d'après 1 et 2 1 et 2 راه moins k sur m
égale à alpha. يعني K sur M égale à moins alpha. وأجب هادشي ل T0. Donc on sait que T0 égale à 2pi racine de M sur K. Donc T0 carré égale à 4pi carré M sur K. Donc T0 carré sur 4pi carré égale à M sur K. أنا عندي هنا شنو عندي K sur M. Donc K sur M égale il y a 4pi carré sur T0 au carré. C'est bon, غادي نجي نعوضها هنايا. Donc 4pi carré sur T0 au carré égale à moins alpha. Et 4pi carré sur T0 au carré égale à moins. On essaie avec le coefficient directeur. Donc on a les points. On a مثلا هذا البوان هذا مع 0. دونك هاد البوان شحال عندي لوردوني ديالو غيجيني هنايا. دونك ثلاثة د لي كاو وعندي ان سول كاو فيه 1,25 يعني 3 فوا 1,25 هي 3,75. دونك 3,75 موان هاد البوان شحال لوردوني ديالو هو 0. دونك موان 0 سور. دونك شحال لابسيس هنايا هو اكس ماكس اللي كنا لقينا 1,5. دونك 1,5 موان 0 غير هو هادي غنضربها فاش في 10 على بويسونس موان 2 حيت عندي بالسنتيم هي. دونك 4pi carré sur T0 carré égale 3,5 sur 1,5 10 à la puissance moins 2. Il y a 250. Bien sûr qu'il y a le moins. لا تجي شي حاجة نمشي هي هذيك. أنا صافي. نقلبت هنا شي حاجة. دونك خديت هاد البوان مع هاد البوان يعني غندير هاد لو بوان هذا مو هاد لو بوان. حيت هادي سي فالور نيجاتيف نسيت لو موان هنايا. نورمالمون هنا عندي موان. دونك الموان مع هاد الموان تولي بلوس هنا جاية 250. سي بون دابا غادي نقلب على تي زيرو. دونك غتجيك تي زيرو بصفة عامة هي هي 2pi sur 250. 2pi sur 250. T0 égale 0,025 secondes. وهذا هو T0. إلا بغينا نكتبوه دونك هنا 1 2
Donc c'est 2,10 à la puissance moins 2 secondes. وهذا هو تاع زيرو. دابا كتبقى لنا فيه دونك فيه خاصني نلقاها initial. دونك a t égale à 0 x في l'instant 0 كتساوي شحال؟ هي x max كوسينوس في ياك. هادي من جهة. d'autre part x في l'instant 0 هو شحال؟ هنا قلنا جرينا لو كور وطلقنا سون فيتيس انيسيال، يعني في هاد الحالة غتكون x 0 هي شحال؟ هي نفس x ماكس، يعني يبقى يوصل حتى ديك القيمة وغيعاود يرجع. اما مثلا نكون عطينا اون فيتيس انيسيال لا، كان هاد لا فالور هادي كان غادي يفوتها. دونك x نعوض هادي هنايا، دونك كتجيني x ماكس ايكال x ماكس كوس في، تمشي هادي مع هادي غيبقى لك كوس في ايكال 1، دونك في ايكال ا 0. صافي غنمشي نكتب ليكسبرسيون ديال x. دونك x دو t ايكال x max قلنا هي 1,5 على puissance moins 2 cosinus 2pi sur t0 اللي هي 2,5 على puissance moins 2 fois t. نقدرو نشوفو واش اختزال هاديك. دونك 2 sur 2,5 دونك هادي هي x دو t. بيان سور مادام مدرتش ابليكاسيون نيميريك، يعني غنجي بين قوسين وغندير اليونيتي ديالها هي اون متر. هنا شحال من واحد كيحسب ليه فاش يقول ليه مثلا عطيني ليكسبرسيون نيميريك، كيحسب لي ان هادو خاص يلقاها سو فورم دون فالور، يعني قيمه. تيقول لك هاد تي باش غادي نعوضو لا، هو يعني بحال قلتي عندك اون فونكسيون صافي كيبقى داك لانكوني فيه هو تي. اما دوك لي كونستونط اللي معروفين خاصك تعوضهم بلي فالور نيميريك ديالهم. ندوزو لا كيسيون 3 دابا متعلقه هنا بليتود انرجيتيك. Alors on choisit comme référence de l'énergie potentielle de pesanteur EPP égale à 0 le plan horizontal auquel appartient G. يعني قال لك la référence de l'énergie potentielle de pesanteur شنو هو le plan horizontal auquel appartient G à la position à l'équilibre. يعني فاش يكون لو كور في لو بوين او في l'origine. Et comme référence de l'énergie potentielle élastique يعني la référence ديال EPE، يعني فوقاش EPE غتكون نول l'état où le ressort est allongé à l'équilibre، يعني حتى هي ملي غيكون لو ressort à l'équilibre. دونك السؤال 3.1 قالك trouver à un instant t l'expression de l'énergie potentielle، يعني l'énergie potentielle totale اللي هي EPP plus EPE de l'oscillateur en fonction de x et k. دونك بغينا هاد EP en fonction ديال x et k. دونك غنمشي نقلب على هادي ونقلب على هادي وندير لا صوم ديالهم عادي. Question 3. 3.1. نبدا ب EPE. دونك عندي EPE. دونك حتى هي قلنا غناخد هي 1/2 K AG au carré، يعني داك الديبلاسمون من ليطا انيسيال ليطا فينال بيان سور زائد واحد لا كونستونط. دونك هي 1/2 K AG هي AO بلس OG.
au carré plus C. Il y a 1 demi K avec AO هي delta L0 plus OG هي X. دابا عاد نجي نقلب على هاد لا كونستانت هادي. دونك EPE كتكون نول سي قالك ان لا ريفيرونس ديال EPE هو ملي تكون لو روسور allongé à l'équilibre. قلنا لو روسور allongé à l'équilibre يعني فين واقف في لو بوين او. دونك في لو بوين او شحال لابسيس ديالو هو x égale à 0. دونك سي x égale à 0. اذا غنجي غنعوض EPE ب0 كتساوي 1 demi k delta L0 plus x هو ب0 au carré زائد c. دونك delta L0 plus 0 غتبقى delta L0 يعني c غتجيني شحال هي moins 1 demi k delta L0 carré. نجي نعوض هادي. دونك نجي نعوض هنايا. دونك EPE بالآخر هي 1 demi k delta L0 plus x au carré ونعوض c moins 1 demi k delta L0 carré. alors هذه هي l'énergie potentielle élastique. دابا غنمشي نقلب على l'énergie potentielle de pesanteur يعني EPP. دونك EPP دونك الا عقلتو معايا في الكور هنا قلت لكم عندي ان بوندول انكليني ياك. دونك هنا ماشي مشكل تقدروا ديروا ليها مباشره غير ام جي زد بلس اون كونستانت سما سي بريم. علاش؟ حيت لو سين فين غنلعب فيه غنلعب في لو سين انطلاقا من الزد يعني غنشوف واش غندير لا بلس ولا موان. غنلعب في لو سين فاش في الزد. دونك قلت لكم باش غنعرفوا واش غتكون خاص تكون هنا بلس ولا خاص تكون موان شنو كندير كنرجع لهادي وكنرجع لا غولاسيون ديال ليكيليبر. ها هي هنايا ام جي كوس الفا موان كا دلتا ال زيرو. دونك هادو لي سيني ديالهم ديفيرون ياك. سيتادير خاصني ناخد لانفيرس ديال لو سيني اللي عندي هنايا. دونك مادام عندي هنا بلس اذا هادي خاص تكون فيها موان. سي بون. دونك غنجي نقولهم افيك زد هو موان اكس كوسينوس الفا. دونك بشويه علينا حيت هنا كيف قلت لكم في الكور انا ما غنقدرش نحكم واش بلس ولا موان حيت لو كور عندي مره في الجهه الموجبه في الجهه السالبه ما غنقدرش نحكم. الوغ انا خاصني نخدمها بذكاء باش ملي غادي نديفلوبي في لي زينيرجي خاصني نطيح في الغولاسيون ديال ليكيليبر. يعني اول حاجه كتجي الغولاسيون ديال ليكيليبر هي هادي. عندي هادو لي سين نديرهم ديفيرون ياك. يعني هاد غنجي لهنا غناخد لو سيني انفيرس. دونك عندي هنا بلس الوغ او بي بي خاص تكون فيها موان. كون كانت هنا موان او بي بي خاص تكون فيها بلس. سي بون. ولكن فوقاش كنت غناخد لو ميم سيني الا كان هاد ام جي كوس الفا وكا دلتا ال زيرو عندهم لو ميم سيني. دونك الا كانوا عندهم لو ميم سيني كناخد لو ميم سيني اللي عندي هنا. كانوا هادو مختلفين كناخد لو سيني انفيرس. دونك عقلوا على هادي. غيجي شي واحد عاوتاني غيقول لك علاش خديتي كوسينوس مع العلم في الدرس عندي السينوس. هنا كيبقى غير المهم مادام هنا عندك كوس دونك هنا غتكون عندك كوس. كانت هنا سينوس دونك هنا غتكون سينوس. بغينا نرجعوا للشكل. عندك الفا هي هادي مثلا عندك لو كور هنايا ولا هنايا. دونك لا هوتور ديالو هي هادي هي الزد وهذا هو الاكس وهذه هي الفا. دونك الزد كيمثل بالنسبه لالفا هنايا لادجاسون يعني الكوسينوس. دونك بكل بساطه ايوا يعني بلا ما تضيعوا الوقت كانت هنا كوس هنا غتكون كوس كانت هنا سينوس هنا غتكون سينوس. هذه راه ميمكنش تبدل.
Alors, on il donne EPP et moins mg x cos alpha plus c prime. ودابا نجي نقلب على اش؟ على سي بريم. دونك كذلك قالك ان EPP égale à 0 si قالك ان la référence ديال EPP شنو هو داك لو بلان qui contient la position d'équilibre. Donc la position d'équilibre انا عندي مثلا هي هذه. alors le plan راه هو هذا. donc en général اي بوين خديتيه من هذا لو بلان هذا غتلقى لو اكس ديالو كيفاش داير، غتلقاه نول. دونك سي اكس égale à 0 يعني 0 égale à moins mg cos alpha في 0 plus c prime. يعني غنلقى c prime غنلقاها نول. صافي ونكتب ليكسبرسيون ديال EPP ديالي. دونك EPP égale هي moins mg x cos alpha و c prime راه مكايناش. ودابا غنجي ندير لا صوم ديالهم. دونك نديروها بلون مغاير باش تبان. دونك EP هي EPP plus EPE. EPP هي هذه هي moins mgx alpha plus EPE قلنا هي 1 demi k delta L0 plus x au carré moins 1 demi k delta L0 au carré. يعني moins mgx. نكتبها حتى نديفلوبي ديك l'expression. donc هي moins mg x cos alpha plus 1 demi k. هذه identité remarquable يعني delta L0 carré plus delta L0 x plus x carré moins 1 demi k delta L0 carré. donc moins mgx cos alpha غنشرهم دونك تجيني plus 1 demi k delta L0 carré. désolé عندي واحد جوج 2 ap. دونك غتمشي 2 مع 2 غتبقى لك اسيدي plus k delta L0 x plus 1 demi kx carré moins 1 demi k delta L0 carré. alors هنا غتمشي ليا هادي مع هادي. هنا عندي هنا x وهنا x انا فاكتوريزي ب x. دونك كتجيني x فاكتور ديال moins mg cos alpha plus k delta L0 plus 1 demi kx carré. وهادشي هذا راه هو ديك لا غولاسيون ديال ليكيليبر يعني هادي راه نول. دونك راه علاه قلت لكم كنختار لو سين ديال EPP بهدف انني خاصني نطيح في لا غولاسيون ديكيليبر. دونك 0 في x هي 0 شنو غتبقى لي EP هي 1 demi kx au carré. دونك جيسبر يكون تلعنا هادشي مزيان. La question 3.2 la courbe de la figure 4 représente la variation de l'énergie cinétique de l'oscillateur en fonction de x. Donc EC en fonction de x. En se basant sur la conservation de l'énergie mécanique, déterminer la valeur de la raideur K. Déduire la valeur de la masse M. Donc 3 جوج بغينا نلقاو K ولكن بالاعتماد على لا كونسيرفاسيون ديال الانرجي ميكانيك. دونك حنا كنعرفوا ان الانرجي ميكانيك شنو هي EM هي EP plus EC. Donc d'après
la conservation de l'énergie mécanique. يعني EM. دونك غادي ناخد جوج ديال لي بوزيسيون نخدم عليهم. دونك ناخد لا بوزيسيون lorsque x égale à 0 et lorsque x égale à x max. غتقول لي علاش بالضبط خديت هاد لي بوزيسيون هادو على وديت هاد لي دو زينيرجي. دونك ديجا قلت لكم في لو كور انه فاش كتكون وحده في الماكس الاخرى كتكون نول، وفاش كتكون الاخرى عاوتاني نول الاخرى كتولي في الماكس. دونك حيدي من هنايا. دونك غنقول لهم lorsque x égale à 0 ياك. دونك شنو عندي او بي lorsque x égale à 0 شنو غتساوي 1 دومي ك في 0 غتجيني هي 0. و EC pour x égale à 0 bien sûr غتكون في لو ماكس ديالها. إلا رجعتو معايا لا كورب دونك pour x égale à 0 هي EC في الماكس. ديجا شفناه من انطلاقا من لو كور هادي. دونك شوف شحال عندي مربع هنايا، هادشي شويه ما باينش ولكن ماشي مشكل. دونك 1 2 3 4. دونك حتى لهنا هي 8 حيت كل غير جوج مربعات فيهم جوج. دونك 2 4 6 8. دونك هادي غتكون 9. دونك او سي ماكس هي 9 ملي جول. دونك او سي ماكس هي 9 ملي جول، يعني 9 في 10 لا بويسونس موان 3 جول. دابا نمشي لوطر بوزيسيون lorsque x égale à x max. الوغ فهاد الحالة هادي او بي او يعني في لا بوزيسيون x max تكون هي 1 دومي ك x max او كاري، يعني غتكون في الماكس ديالها. نكتب وحدة هي او بي هي او بي ماكس نحيد او بي. و بور او سي مباشرة غتكون نول. دونك او سي في لا بوزيسيون x max غادي تكون نول. بغيتو تأكدو غنشوفو الغراف. دونك lorsque x égale à x max او بي هي شحال؟ كتساوي 0. دونك اور حنا شكون نعرفو على الانرجي ميكانيك كتبقى كونسيرفي ياك. اور او ام في لا بوزيسيون 0 او ام في لا بوزيسيون x max هي او ام في لا بوزيسيون 0 ياك. دونك او ام في لا بوزيسيون x max ما هي الا او سي في لا بوزيسيون x max بلس او بي في لا بوزيسيون x max égal هادي او ام في البوزيسيون 0 هي او سي في لا بوزيسيون 0 بلس او بي في لا بوزيسيون 0. باش ما يمشيش بالكم بعيد هادي هنا كنقول لا بوزيسيون ماشي ا لانستون. دونك هنا او سي في لا بوزيسيون x max هي شحال؟ هي 0 نول. و او بي في x max هي او بي ماكس يعني هي 1 دومي ك x max au carré. هنايا او سي في لا بوزيسيون 0 كاينه في لا فالور ماكسيمال ديالها هي او سي ماكس. او بي في لا بوزيسيون 0 نول. دونك فينالمون ك égal هي 2 او سي ماكس
sur x max au carré. دونك بالنسبة لابليكاسيون نيميريك هي جوج في سي ماكس هي شحال قلنا هي 90 في 10 على بويسونس موان 3 sur x max هي 1,5 في 10 على بويسونس موان 2 au carré. بالنسبة للكالكول واش ديرو نتوما égal l'unité هي نيوتن par متر. باقي قالك on déduire la valeur de la masse M. دونك سي بون حنا عندنا ك وبغينا M. العلاقة اللي كتجمع فيها ك و M هي تا زيرو. دونك on sait que T0 égale à 2pi racine ديال M sur K. دونك هنا باش نجبدو M راه حالها ساهل، ترفعو الأو كاري وتصيفطو كلشي لديك الجهة وغتلقاو لا ماس M. الوغ هكا غادي نكونو سالينا ليكزارسيس متعلق بالبوندول انكليني، وان شاء الله باقي غادي نشوفو دوط اكزارسيس بالنسبه للبوندول فيرتيكال حتى هو.